ما جيتش اليوم باش نهدر ولا نقول لك انا فنان. جيت نهدر الحقيقة اللي في قلبي ونخليها تبان. نغير عليك يا الجزائر وقاع عليك نغيرو، حظوك العديان كلو من لحمك وحنا نشوفو. جازو سنين بركات مي درك هذاك فرعون لازم نغيروه. يروحوا قاع 40 سارق اللي بعلي بابا دايرين، اللي بكاو الرجال وخلونا معيشتنا مرة، اللي عطاو كلش للمرا والراجل رماوه برا. رجال ما حرقوش في 90، حرقوا فيها 20، وهذه تبقى لكم عبرة يا اخي بلاد الحقرة. راهو صار الباطل والتالية 100 مليار عمر راسك يا مواطن. ديتو كلش وحبيتو تفرقونا، محنا اليوم جمعنا حب الوطن. واش درتو تشهد عليكم الجيال، فسادكم يكتب في التاريخ. حتمتوا علينا الهربة، راحوا بارتو واللي قعدوا هنا طاروا المريخ. اسمع مليح يا الشياد، اليوم غير شوف وين تبات. البلاد منكم متعرات وبشعبها تكسات. المسؤول في جيبه مال قارون والزوالي مسكين ملحقش حتى على ما قارون. حبيت نسقسيك، هذه هي تزاير بلاد القانون؟ راح تخلص عليكم تحت الأقدام وتوليو في خبر كان. كرهتونا حياتنا ويونامار، ضيعتونا واحنا صغار. البلاد بلادنا وحفرتونا فيها قبور. انتوما السبة باش قطعنا البحور. حالفين اليوم نسقموها ما نرجعوش اللور. عام يروح وعام يجي، بلادي راهي غير تزيد تغرق في الظلام. واليوم خلاص بركات، رانا جينا ورافعين الرايات ونقولوا لكم من سياستكم بركات. ونقولوا لكم من سياستكم بركات.